هيا وينكم؟ هيا هاني نعم في دورة على الواد، نودع في الجميعة vacances. ما نجمش نوصف لكم شعوري واحساسي على غدوة. معناتها انا نخرج نرجع نخدم هوني وزميلي يخرج congé، معناتها fois deux خدمتي تولي خدمته هو وخدمتي انا، خاطر كل مجنون الاخر واحد ما حاطينه يدوروا برا، فهمت؟ كيما اي ادارة في تونس ولا ديما عندك واحد كيما نقولوا ايش فيكم جيتوا الزب يعني الزب ورم. اقسم بالله ورحمة بي الدنيا كانت ساجدة، وقلت خلينا نقص من الكلام الساهة. منين جاوا الكراهب هذوما الكل؟ كانت ميتة يا الزب، كانت معناتها ساجدة. Bon suis vraiment déçu، انا معناتها تغدرت ثاني مرة، ولا يحتمل هو ال personnage نتاعي هكاك، فهمت؟ Les journalistes ما نجموش ما فهمونيش، معناتها ما همش فاهمين معناتها الشقاع بال phénomène. كيما entre parenthèses مش نحكيش على روحي، ربي عبودني معناتها ما عاشوش معايا، هما جاو رماو رواحهم وما يعرفوش يسهلوا، ما يعرفوش يكتبوا، فهمت؟ الاكثرية يحكيوا على الساعة و Jeune Afrique. جيت معناتها ال titre le cousin déconcertant، معناتها ربيع بودن نتاع نجلة بودن. Je ne vois pas le rapport. انا اخي قاعد في وسط الحكومة نخدم انا معاهم وانا فهمت ولا مانيش فاهم. Bien sûr كل واحد c'est légitime، كل واحد ينجم يفرح اللي رجعتوا كراهب كل رجع، ما نعرفش ماشيين جايين بالعاني نفس الكراهب، بالله العظيم اقسموا بالله نفس الكراهب هذوكم هم. اش يخطفوا الدورة غادي ويرجعوا خاطر شافوني نتكلم الازرق الصباح، فهمتوا؟ Donc اش ناسكم جنينة تو جنينة juste نجمو قصهم الاولي، فهمت؟ تتعدى نايك الصباح، فهمت؟ وليت كونكر، وليت معناتها c'est pas gentil، c'est pas gentil. وجيت حبيت كما نقرا ال article، عاد يلزمك تعمل abonnement تاع 100 اورو كسكسي وزعكة ولدي، فهمت؟ كسكسي وزعكة ولدي. نقصو هوني هذاك غادي الليد الراوي، فهمت؟ هذا دار كروز نتاع اوتيل تنجمو تباتو فيه، الدار هذه تنجمو تباتو فيها كي تحبوا تكري ولا حاجة، فهمت؟ يا ربي. الاخر معناتها فرحت قلت فرنساوية، حكينا مع بعضنا، فهمت؟ Bon ça fait الاربع كلمات طف، وهما ما نعرفش ظهر لي هما معناتها font de la politique هالي Jeune Afrique، اما ظهر لي عندهم حاجة زاده ضد الحكومة، معناتها ils sont pas كلهم transparents، la plupart des médias زاده معناتها تلقى عندهم معرفهم un appui financier ما نعرفش منين جاي، ما يهمهمش، فهمت؟ Ils s'en foutent carrément. معناتها لاحظت la plupart ils sont pas sincères، واللي sincère هذاك يقعد في الميزيريا، اللي معناتها sincère ومتربي وعاقل ويخدم على روحه، مش عندنا في السفاه، فهمت؟ هذاك بصفة عامة مستحيل باش يا ربي ترمي والحناك، فهمت؟ Impossible، صعيب برشا. هذه بدينا نوصلنا للجنينة، bon عريانة توا عملت لهم poubelle هوني، عملت لهم poubelle هي وطيشوا معناتها كالعادة. عملت لهم بانك يقعدوا فما ذاك الثلج نتاع البارح، عملت لهم plaque. Bon هذا زريبيو ناعس، فهمت؟ زريبيو يجي، انا زريبيو شوفونا، والدجاج انا سكرت عليه بالشباك غادي. Bon كي نجي انا، فهمت؟ يفرح. Bon، ما نجمش نحل الباب ونشد ال portable في يدي، donc juste حبيت نودع ال semaine de vacances نتاعي، نفرهد لكم على قلبي، فهمت ولا؟ نظن ça sera ma dernière interview كان هي موجودة. Bon، c'est la vie. انا من الفيديو الاولانية والثانية قالوا ربيع ça y est وفى، donc انا ما عادش نصدق اللي منوفة يحتمل كان كلي نمد ساقية في الحفرة اللي تعرفوها انتم. Donc موجود مسلسل مكسيكي بداو. Je partage les bons moments، les mauvais moments معاكم، ما نخبي عليكم حتى شيء. Juste كان نمشي التواليت هذاكم je vous épargne، فهمت المنظر هذاك و c'est tout. نبوسكم كل، نقول لكم joyeux week-end. طيب، ويو dimanche، سامحوني.